الخوت السلام عليكم. تفهم حتى تعيا في هاد الخوت ديال الجزائر، كنقصد الجماهير ديالهم وحتى شي ناس من الحكام ديالهم اللي جاو عندنا هنا كضيوف. تفهم حتى تعيا وما تفهم حتى وزه. البارح فقط المنتخب ديالهم دخل القاعه، بانت ليه الصوره ديال جلاله الملك الله ينصرو، هو يخبيها، غطاها بواحد السيطار. ما رضاوش تكون الصوره ديال العاهل الكريم اللي بسببه وصلت البلاد لهذا التألق كلها تكون موراهم. ها الصوره غنطلع عليكم دابا، شوفوا كيفاش خباو الصوره ديال جلاله الملك بواحد السيطار. هذاك الشيء زعما ديال الدراري الصغار. شوفوها لكل غايه مفيده وردوا عليا في ركن التعليقات. انتما اخواني اخواتي كيف كتشوفوا الصوره ديال جلاله الملك كيفاش كانت باينه؟ غنحاول نبرزها اكثر. هكذا كانت كتبان صوره جلاله الملك حفظه الله. من بعد ها كيفاش ردوها، شوفوا كيفاش داروا الخاميه، ها كيفاش كانت وكيفاش رجعت. نفس السيطار، نفس المكان، نفس الارضيه. لاحظتوا مزيان صورة جلالة الملك كانت هكذا ثم جعلوها هكذا. من بعد هذا المشهد السخيف اللي شفته اليوم غير هذا الصباح كان قرأت تدوينة أخرى عجيبة، قال لك نعم المشجعين الجزائريين هما اللي حركوا العجلة ديال اقتصاد العاصمه الرباط. سمعوا غادي نقراها وما تنساوش تردوا على هاد الناس اللي كيبان لي انا شخصيا والله اعلم غير مندسين كيقلبوا على الفتنه وافساد البهجه والفرحه بهذا العرس الكروي الكبير. نطلعوها حتى هي لكل غايه مفيده. وصول الجماهير الجزائريه وبعثه منتخبنا الوطني الى الرباط. هذا الوصول ما كانش مجرد حدث رياضي عادي، بل حرك الاقتصاد ديال المدينه اي الرباط. قالك بشكل واضح من بعد واحد الركود طويل. نعم قال لك السي الرباط كانت كتعاني من الكساد، كان فيها ركود، حتى جاو الجماهير الجزائريه وحركوا العجله الاقتصاديه ديال. قال لك هذا صاحب التدوينه يكتب من خلال حديثي مع سكان الرباط لاحظت الحجم ديال الترحيب والسرور والبهجه في وجوههم، لانهم كيشوفوا في الحضور ديال الجمهور الجزائري فرصه حقيقيه باش يتم اعاده انعاش الاسواق والخدمات اللي كانت كتعاني من ضعف الحركه الاقتصاديه. وكاين اللي مشى بعيد من هذا الشيء كله وقال بان كاع الوفود الافريقيه اللي وصلت للمغرب تم استقبالها بالحفاوه اللازمه، كلهم كانوا مرحب بهم في المغرب الا الوفد الجزائري. وانا شخصيا متاكد من الكذوب ديالهم وشفت كيفاش تم استقبالهم بحالهم بحال جميع الفرق الكرويه الاخرى. حتى المشجعين ديالهم اللي خرجوا كيتساراو في المدينه القديمه في الرباط وفي اكبر الشوارع ديالها ما كاين غير الاحترام وحسن المعامله من الجماهير المغربيه. واش غادي نقول؟ والله العلي العظيم الا هادشي كيحز في الخاطر وفي النفس بزاف. قبل قليل تواصل معايا واحد الاخ من المتابعين الاوفياء ديال القناه وبغى يعطي الراي ديالو حول هذا الشيء اللي وقع. اذا نحاولوا نتواصلوا معاه لكل غايه مفيده. الاخ عجبني الراي ديالو من خلال الدردشه الاوليه وقررت باش ندوزو في حلقه اليوم. السلام عليكم اخي العزيز، صافا لاباس عليك؟ السلام عليكم، الله يبارك فيك. الحمد لله. بارك الله فيك بارك الله فيك. انا الان على البث المباشر، مرحبا بك، بارك طبعا الله كيتم فيك. تسجيله قبل اعاده البث. محمد. نعم الله يبارك فيك يا سيدي محمد، وشكرا على استضافتك وبارك الله فيك. بارك كل الله. المغاربه كل المغاربه نشكرهم وطنيين. قول لي بعد الاخ الاصل منين؟ الاصل انا من اكادير. من اكادير. نعم يعني من اكادير. انا من اكادير. نعم قايم برا. اوكي سيدي محمد. نعم. انا باش نقول لك واحد القضيه يا سيدي محمد. واخا بعدا شوف، اولا لاحظتي ديك المشهد ديال الصوره ديال جلاله الملك كيفاش خباو هذوك الناس؟ وتفرجت، لاحظتها وتفرجت في الفيديوهات وحاجه مقلقتنا بزاف بزاف بزاف. هذاك محانا مغاربه، هذاك ابونا الكبير، هذاك التاج فوق راسنا. نعم هذاك كل في العالم هذا. انا لا يهمني كاس افريقيا ولا يهمني جلاله الملك. كل شيء الا توصل جلاله الملك حبس غادي خط احمر. نعم خط احمر. هذاك سيدنا خط احمر. ربي يطول في عمره ان شاء الله، ربي يحمي لينا اللهم ان شاء الله يا ربي، ويحمي لنا مولاي الحسن ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. وديما نشوفوا المغرب زاهي ان شاء الله بالخيرات ان شاء الله يا ربي، ويحمي بلادنا ويحمي كل المغاربه من طنجة للقويرة، وكل من يدخل المغرب يشكر المغرب. الناس هذوك اللي داخلين راه الناس جايين يعني على كاس افريقيا، راه كاين شي نويه اخرى في راسهم الناس هذوك، يعني جايين على شي مخطط اخر يعني.
نعم. احنا عايشين معاهم بالرغم ان احنا نعرفوهم وديما احنا خالطين معاهم، يقول لك هكا راه باش يدير لك واحد الحاجه اللي ما تجيش في راسك، ولكن احنا مغاربه مع سيدنا الله ينصرو. نعم. قل من طالب جاي القويره. واخا قول لي شي واحد عاوتاني قريت هذا الصباح واحد التدوينه تيقولوا بانهم هما اتجهوا للرباط عاد تحركت العجله الاقتصاديه، تيقولوا بان الرباط ما كانش مروجه، اتجهوا هما عاد روجوها. لا لا، احنا بلادنا الحمد لله في تقدم ازدهار من كل رؤيات جلاله الملك. احنا نعرفوا اللي عايش المره، احنا نعرفوا المغرب وين السقف ديالو، واحنا نعرفوا الرؤيه جلاله الملك الله ينصرو، ونعرفوا الاستثمارات اللي عمل جلاله الملك الحمد لله. وعندنا الحمد لله في افريقيا ولا في الخارج ولا في اسيا ولا في قاره امريكا اللاتينيه ولا في امريكا، نعرفوا المغرب قداش الوزن ديالو. واخا بغيت نسولك دابا بالنسبه لهاد الناس اللي كيجيو وكيحاولوا يديروا فتنه في هاد العرس الكروي الكبير، واش زعما شنو هي نغمضوا عينينا عليهم ونخليهم راهم ما غيصوروا والو، او نحاولوا نديروا معاهم شي يعني مثلا واش تكون شي مراقبه مشدده شي حاجه بحال يقول لك سي محمد المراقبه مشدده، حيت الناس هذوك جاوين باش يوسخوا السمعه ديال بلادنا. نعم. جاو باش يوسخوا السمعه ديال بلادنا، وحنا احنا عليهم بالمرصاد. نعم. سوا الدرك ديالنا الحمد لله ربي يحميه ان شاء الله، نشكروا تحموشي ان شاء الله يا ربي، ونشكروا كل السلطات المعنيه في بلادنا من الدرك ومن القوى المسلحه، ونشكرهم ونشكر الصحفيين داخل المغرب وخارج المغرب، ونشكر زاده المغاربه اللي كاينين وطنيين. بارك الله فيك. اي حاجه تمس بلادنا راه تمسنا كل. طبيعة الحال. احنا الحمد لله في العالم راسنا مرفوع، احنا ماشيين في التقدم كبير، وحنا ماشيين نقدم. وقال جلاله الملك وقت هذاك في البرلمان وقال احنا مغاربه كل ما كاين شي حاجه اسمها صعيبه على المغاربه الحمد لله. شكرا جزيلا لك نعم سيدي، شكرا جزيلا. الا بقيت عندك شي كلمه او شي اضافه مرحبا. انا باش نقول لك واحد الغاليه ونشكر كل المغاربه. نعم. وان شاء الله تعدى عرس الرياضي كما بغينا الحمد لله. نعم. ان شاء الله سي فوزي نقجع نشكرو بزاف. نعم. ان شاء الله سي فوزي نقجع حل عينك مزيان، ونشكر سيد الحموشي. نعم. وراسهم جلاله الملك والله ينصر لينا ويحمي لينا. اللهم امين. ان شاء الله حق الصوره هذيك تاخذ من السيد هذاك اللي يعمل استفزاز هذاك المغاربه، الشعب المغربي كله مش مغاربه واحد، كل الشعب المغربي يعمل استفزاز هذاك ما يتمس. نعم. واخا شكرا جزيلا لك، شكرا جزيلا. مرحبا بك، بارك الله فيك. بارك الله فيك، شكرا على المداخله. بارك الله فيك نعم سيدي، بارك الله فيك، هذا شرف لينا. الله يبارك فيك، بارك الله فيك نعم سيدي، بارك الله فيك. دابا بالنسبه لهاد الناس اللي كيقولوا بانهم هما السبب في ترويج او في الرواج الاقتصادي ديال العاصمه الرباط، دابا واش نعيطوا لوزاره الماليه ولا نعلقوا لافته في الباب ديال المدينه نكتبوا فيها مرحبا بالمحررين الاقتصاديين؟ الرباط عاصمه الدوله، فيها وزارات، ادارات، بعثات دبلوماسيه، مؤسسات عموميه، جامعات، مشاريع، ميزانيات ضخمه، استثمارات كبيره. هادشي كله كان ناس، كله كان راكد، حتى جاو بضع آلاف ديال المشجعين الجزائريين كلاو سندويتشات، شربوا قهيوات، وقال لك الاقتصاد المغربي تنفس. واش الرباط عباد الله كانت في غيبوبه اقتصاديه؟ واش حتى جاو هاد الناس وداروا ليها الانعاش القلبي؟ واش العجله كانت مربوطه بسلسله حتى دخلت الجماهير الجزائريه عاد تحلات؟ راه حتى بحال هذا الكلام هذا راه خاصو شي شويه ديال احترام عقول الناس. واحد او الاخر قال لك تكلمت مع سكان الرباط. سكان الرباط ايه شكون؟ مول الطاكسي اللي ضرب بك دويره، ولا مول القهوه اللي باع لك كويس ديال اتاي، ولا الفندق اللي رفع 3 ديال الاضعاف من الثمن حيت كاين ماتش؟ راه اي مدينه في العالم ملي كيدخلوا ليها جماهير ديال المباراه كيتحرك البيع والشراء، طبيعي عادي. هذه من الامور البديهيه اللي ما محتاجاش لا فلسفه ولا تدوينه مبالغ فيها، ولكن باش تحولها لانعاش اقتصادي من بعد ركود طويل هنا كنطيحوا في الكوميديا السوداء. هادشي والله ما كيتفهم. راه من بعد ما ولات البهجه بغاو هاد الناس يفسدوها. المغربي ما كيضحكش، ما كيتسناش حتى يجي زائر من برا عاد باش يضحكوا او يدخل السعاده على قلبه. المغربي ديما فرحان. هذا الخطاب فيه احتقار مبطل للمغاربه كاملين،
ولكن مغلف بواحد الابتسامه. والاخطر ان هذه الهضره كتبان وكانها كتقول كون ما كناش حنا، كون نتوما المغاربه ما كتسواو والو. وهذه النبره مهما حاولوا يزوقوها او يغلفوها بشي حاجه راها معروفه ومستهلكه، كتبقى اسطوانه مشروخ. الاقتصاد ما كيتحركش بشراء تيشيرت او بشراء رايه او بالاغاني في المدرجات. الاقتصاد كيتحرك بالاستثمار، بالبنيه التحتيه، بالخدمات، بالسياحه المنظمه، بالاستقرار اللي فيه، ماشي بليله ونهار ديال ماتش باقي كاع ما بدا. وخليوني نكون واضح معكم، المغاربه راهم دائما كيرحبوا بالضيوف ديالهم كاملين، كيضحكوا معاهم، كيتعاملوا معاهم مزيان. هذه هي اخلاق الشعب المغربي. ولكن الترحيب ما كيعنيش بان هذوك الناس اللي تلاقاوكم راه كيعترفوا بالفضل الاقتصادي ديالكم. كاس قهوه او الحجز في فندق راه ماشي انقاذ مدينه. تخيلوا معايا لو كل جمهور جا لهاد البلاد وقال نفس الكلام وردد عباره حنا اللي حركنا الاقتصاد ديال الرباط، راه غادي تولي البلاد بحال ديك اللعبه ديال مونوبولي او ما عرفتش كيقولوا ليها، كل واحد دايز كيشد من هنا تيقول لك راني حطيت هنا. راه مرحبا باي جمهور، مرحبا بالرياضه، مرحبا بالفرجه، ولكن ما تلعبوش على عقولنا، ما تبيعوش لنا الحضور ديالكم على اساس انه معجزه اقتصاديه. الرباط ما محتاجاش اللي يحرك العجله الاقتصاديه ديالها، عجلتها محركه من قبل منكم، محتاجه فقط غير تدوينات اقل مبالغه، اقل ضحكا على الدقون، اقل استفزازا، وشي شويه ديال التواضع منكم وشويه ديال الاحترام للواقع المغربي. تحياتي العطره للجميع، والى موضوع اخر باذن المولى عز وجل. وما تنساوش التفاعل مع الفيديو. قضية جديدة مع محمد البودالي على قناة كلاش تي في.